عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء ذو الجلال والجمال والكمال والجبروت سبحان الملك المعبود سبحان الملك المقصود سبحان الملك الموجود سبحان الملك المشهود سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت ولا يفوت أبدا أبدا سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. البدر عليه حضرت سيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. خواجہ دو عالم سید الصلاة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم